في مسج تانية، ايه مثيل فرافيرو الأرخص في الحمل نفس المادة الفعالة؟ فرافيرو 27 ده نوع من انواع الحديد اللي موجوده في السوق المصري. هو ميزته انه مش بيعمل امساك. الحاجات التانية اللي ما بتعملش امساك في حاجه اسمها فيروسانول ديودينال. فيروسانول ديودينال برضو ما بيعملش امساك وكويس جدا. وفي اكياس يعني انا بعتقد ان هي اميز، اللي هي الاكياس اللي بيبقى لها فيها اللاكتوفيرين اللي اتكلمنا عنه في حلقه سابقه. اكياس اللاكتوفيرين مع الحديد الاثنين مع بعض ليها امثله كتير في السوق المصري، زي بالمي فير، زي سبيريانس، زي ممكن فورتري. الحاجات دي كلها بتبقى لاكتوفيرين مع حديد، الاثنين مع بعض. حاجه بتزود الامتصاص مع حديد. حتى هتزود لك امتصاص الحديد اللي موجود في الاكل اللي انت بتاكليه.